تفشخوا شقفتان. هاي الصينية اللي بتفيق وبتيجي بتفوت فيها كلها، هيدي صينية الأحلام عمي. سقسي بالحامض عمي، تسحب اللسان من اللغلوغ، مهتري مهتري. هاي الأكلات الشتوية اللي بتعبي الراس. أنا هيدي الأكلات عشقي عشقي، هذا أكل شغل بيت. الشباب هون طوروا مفهوم المقادم والكروش والدباجات، هادي كروش وفوارغ باللبن. هاي الأكل أهم شيء تعرف وين عم تاكلها، النظافة، والشباب full نظافة. يعني أنت ما بدك تثب الراس تفشخ وتفصفص وهيك، فتت راس. يا ويلي شو مشتاق لهالاكل انا، فشولي خلقي. حتى السلطات عندهم سلطة نخاعات وسلطة لسانات. لصاحبك اللي ما بفوت هديك الفوتات عندك options كمان، دجاج محشي بنكهة الزعتر، القدرة الخليلية، والجديد عندهم رقبة مع رز. هذا الهليون اي ملف عم بفوتوا فيه عم يبدعوا. المحل full عائلي، بتجيب عائلتك، مرتك، ولادك، بتطعميهم، بتنبسط انت وياهم. بدك تعزم اصحابك كمان سوبر مرتب المكان. موجودين بحوالي شارع المثنى.